انا ما تستريسا، انا طلق روحك، غادي تدخل داخل تستريسا. يا درا les jurys اللي قالوا لك عليهم مليح؟ Ça va bien، الحمد لله. شكون زعما تبغي؟ كامل في ثلاثة، c'est grand plaisir. لا، شكون زعما تبغي تروح معاه، تكون معاه؟ كامل. كامل تروح معاهم؟ لا، تروح مع واحد. مليح كامل هكذا. تفضل. كيفاه تقولوا لي ما تخرجش؟ يعني او كيفاه ما تمرضش يا صاحبي؟ العباد هذو، اذا كي جيت جاي هنا في الطريق عقبت un stage، العباد ولاش كراسيمه، وانا مريح في البيس ونشوف واحد المراه مع وليدها، يا التبهدايل يا اخي، قلت لك ديرها في الدار سطاخ، يا الباخس جايح، هو مسكين عمره غير 5 سنين، يا عرض الرجاله درتها هنا سطاخ نقتلك. ايوا مادموزيل، طفل صغير ما يعرفش صلاحو، كيفاه تقولوا لي ما تقلقش وانا مريح في ma place à l'aise bien؟ جاني ال receveur الحق عندي راس 100,000 في الجيب، عطيتها له، تفضل خويا. واحد 5 minutes هو يشوف عندي، يعني خوك انا خدمت لي خاوتي، حتى انا توسوست. صح يوسوس. 100,000، c'est quoi ça؟ والشاب هذا تتمسخر بيا، تعطيني 100,000، المرأة من جهة، المدام من جهة، ومرتي من جهة، وتزيد عليا انت. انا خفت خاوتي، البلاد ما نعرفهاش والترامو منها، اني خاطيك. heureusement واحد المرأة فما جبدت حتى هي 100,000، تفضل خويا، حتى انا عندي 100,000. عندك 100,000، حتى انت عندك 100,000، ما عندكش صرف مدام. يعطيك الصحة، merci beaucoup، الوقت برك. يعطيك الصحة، c'est un plaisir، l'énergie وكاع، ان شاء الله نعيطوا لك خونا. شاد الناس الفضل. قلت لكم اللي عجبني. تاعك y avait un sujet هايل هايل، personnellement يعطيك الصحة. كاين les techniques شو ولا كاين تكنيك واحده اخرى اللي هي اللبسه. المسرح نحترموه، نجيبوا له اللبسه تاعه. حنا normalement زابوك، mais عجبتنا. عجبتنا، c'est pour ça صادق، وان شاء الله تكون معنا. شكرا، الله الصحة يحفظك. ليك، merci beaucoup. تفضل. انا شنو نقول لكم جماعه، كي شفتو تفكرت روحي. روح منا، روح.